دونك فوالا دابا ندوزو الاش، ندوزو 3-1، نديرو 3-1، نديرو 3-1 لي زوبيراسيون سور لي طورسور، العمليات على لي طورسور. دونك 3-1 sur les torseurs, les opérations sur les torseurs. نبداو بأول اوبيراسيون لاديسيون، يعني لا سوماسيون ديال دو فيكتور ديال دو طورسور. الجمع ديال جوج لي طورسور ديال لي طورسور. دونك سوا ناخدو جوج ديال لي طورسور، سوا T1 O. Les éléments de réduction ديالو هما H هما U1 و R1. واحد الطورسور تاني دو O، l'élément de réduction ديالو هو U2 دو O و R2. Donc le torsor donc qui est égal à quoi? Égal le torsor ouais زائد le torsor جوج عندو d'éléments de réduction هما U nous allons ou R avec هي الأهم. دونك افيك هاد لو شون هنايا شنو كيساوي؟ يساوي لا سوماسيون ديال لي دو شون U1 دو او بلس U2 دو او، ولا ريزولطونت كتساوي لا سوماسيون ديال لي دو ريزولطونت، هي لا سوماسيون ديال دو طورسور. دابا نديرو l'opération الثانية هي multiplication d'un torsor par un scalaire. Multiplication d'un torsor par un scalaire. دونك عندنا واحد لو طورسور كيساوي لامدا فوا ان طورسور T1 بحيث لامدا appartient à R. Voilà. Donc les R دونك هنا نجيو هنا لو شون ديال هاد الفيكتور هذا شنو كيساوي لامدا فوا لو شون ديال هاد لو طورسور هذا ديال او و ار كذلك كنضربو في لامدا في ار 1 ديال لو طورسور واحد. دونك ثالث اوبيراسيون هي لو كومومون او le commandement on produit les deux torseurs. دونك المهم ناخدو هاد لي دو طورسور نخدمو بهم بجوج، هادو هما لي زيليمون ديالهم U1 R1 U2 R2. دونك on définit أولا le commandement par le scalaire كيتسمى le commandement بهذا الشكل
اون بوان ا مثلا اون بوان او، نخدم على لو بوان يعني توصل في لو بوان او كيساوي اش توغ ان في لو بوان او فوا لو توغ دو في لو بوان او، كيساوي بطبيعة الحال واحد لي زيليمون دو ريدكسيون ديالو ديال هاد لو طورسو هذا، بحيث شنو كيساويو هادو اون فونكسيون ديال هادو. هنا ار عفوا ما تيكونوش بحال هكا، تيكونوا ان سكالير، يعني تيكون ان سكالير هنايا اذا هادو تيكونوا ان سكالير، بحيث كتساوي ار ان برودوي سكالير لو شون دو اون او زائد ار دو فوا لو شون ان اون او. هذا هو لو سكالير، هذا هو لو كومون اون بوان او اللي كيعني لو برودوي ديال دو طورسور. دابا غندوزو لاكس سونترال، axe central d'un torsor. On appelle axe central delta, l'axe delta d'un torsor. التورسور هذا هو مثلا نسميوه بحال هكا، لي زيلمون دو ريدكسيون ديالو هو U O و R. فوالا افيك كاين واحد الشرط بلي ان R مخصهاش تكون منعدمة، يعني ديفيرون دو فيكتور نول. On appelle axe central delta de la torso. شنو هو l'axe central؟ l'ensemble des points P tels que بحيث le champ de la torso au point P produit vectoriel R مالو كيساوي le vecteur nul. C'est-à-dire, autrement dit, le champ au point P en parallèle avec la résultante R. Donc, أي point كتحقق فيها هاد الشرط تيكونوا دي بوان كتار، داك لو دغوا أو داك لاكس اللي تيدوز من دوك لي بوان هو لاكس سونترال ديال لو طورسور. دابا غنجيو لكيفاش غنحددو ليكواسيون ديال هاد الدلتا هذا ديال هاد لاكس هذا سونترال. دونك نديرو ايكواسيون دو دلتا فوالا ايكواسيون ديال دلتا سوا P appartient à l'axe delta. شنو كيعني ان P appartient à l'axe delta؟ يلاه درناها في لا ديفينيسيون، يعني ان لو شون ديال P برودوي فيكتوريال R كيساوي فيكتور نول. دونك P هذا سي ان شون مالو اونتي سيميتريك، يعني شون اونتي سيميتريك، يعني نطبقو العلاقه ديالو في واحد في ان اوتر بوين، يعني نطبقوها في ان اوتر بوين، و لا ريزولطونس ديالو او الفيكتور ديالو هو ار. دونك الا حسبنا لو شون في البوين او هذا شنو كيساوي لو شون زائد او، هذا هو لو بوين الاخر او بي زائد او بي برودوي فيكتوريال ار، هادشي كامل هو يو بي. دونك برودوي فيكتوريال ار يساوي فيكتور نول. دونك واحد الملاحظه، فاش تبغيو تدخلوا شي بوين من الاحسن تدخلوا بوين او، يعني مثلا بغيتي تعوض بحال هكا من الاحسن دير لو بوين او.
علاش؟ حيت لو بوان او لي كوردوني ديالو معروفين. لي كوردوني ديال لو بوان او هو صفر سويفون اي، صفر سويفون جي، و صفر سويفون كا، يعني معروفين، ما تحتاجش تقلب على لي كوردوني ديالو. فوالا دابا غنشرو هاد الفيكتور هذا، هاد لو برودوي فيكتوريال. دونك غتولي عندنا او بوان او فيكتوريال ار زائد هنا برودوي فيكتوريال مع ار. هنا عندنا لو برودوي فيكتور دوبل ديال لو برودوي فيكتوريال، يعني او بي ار فيكتوريال ار. الى عقلتو كنا درناها في زعما ديجا هنايا ديال او فيكتوريال ار زائد نديرو هذا في هذا لو برودوي سكالير ديال هذا فوا هذا. دونك ار او بي تنزيدو ار ناقص، دونك ناقص ار في ار هي ار او كاري، يعني الموديل ديالها او كاري فوا او بي فوا او بي. دونك عندنا شي خطأ هنايا، عندنا خطأ هنا، نسميها الاخوان، عندنا واحد الخطأ هنايا. هنا راه تكون لا ريزولطونس اولا الفيكتور ار عاد الفيكتور او بي، ماشي او بي اللي كيسبق في هاد لو برودوي فيكتوريال. دونك حتى هنايا دونك هنا تبدل غير لو سيني، هادي هي ناقص وهادي هي زائد. دونك هنا عندنا ار هنا غادا تكون او بي، فوالا او بي. دونك هنا ار او بي، دونك هنا تكون ار او كاري فوا او بي، يعني تكون عندها زائد، هنا زائد وهنا تكون ناقص. هادشي كامل كيساوي الفيكتور نول. فوالا صحينا الخطأ ديالنا. دونك باش نجبدو شنو بغينا دابا نجبدو، خصنا نجبدو او بي. دونك او بي خاصها هي اللي غنجبدو. دونك نديرو مولتيبليون فيكتوريالمون نديرو لو برودوي فيكتوريال بار ار، يعني نديرو برودوي فيكتوريال ار هنايا، وهنا راه تبقى صفر. دونك هنا غتولي ار برودوي فيكتوريال u او برودوي فيكتوريال ار ناقص برودوي فيكتوريال هنايا. دونك ار برودوي فيكتوريال ار او بي و ار زائد لو برودوي فيكتوريال هنايا عاوتاني ار فيكتوريال ار او كاري او بي. هادشي كامل كيساوي الفيكتور 1000. دونك هنا كاينين اقواس بحال هكا، وهنا عاوتاني اش كيعطينا هادشي. هادي غتبقى فيكتوريال ار ناقص هنا هذا راه ان سكالير، هنا برودوي سكالير ديال جوج ديال لي فيكتور، يعني تيبقى سكالير، يعني تبقى لنا غيخرج من لو برودوي او بي ار برودوي فيكتوريال ار. شو قلنا على ار برودوي فيكتوريال ديال ار شحال كيساوي صفر، يعني هادي كامله كتساوي صفر. شنو يبقى لنا هنايا؟ هادي كذلك هاد ار او كاري سكالير، يعني ار او كاري سكالير، ار او كاري كتبقى لنا ار برودوي فيكتوريال او بي كيساوي فيكتور نول. دونك فاش نحيدو هاديك شنو يبقى؟ غنحيدو هادي وغنعمل ب ار، يعني لو برودوي فيكتوريال ديال ار.
يعني قلنا لو برودوي فيكتوريال ممكن اننا ننشرو، يعني ممكن اننا نعملو. دونك غنعملو ار او كاري، عفوا فيكتور ار، شنو يبقى لنا؟ يبقى لنا يو ديال او فيكتوريال ار زائد ار او كاري فوا اون بي، هادشي كامل كيساوي فيكتور نيل. فوالا اش كيعني؟ ان واحد جوج ديال لي فيكتور البرودوي سكالير ديالهم نول. شنو كيعني؟ كيعني انهم متوازيين. وواحد الحاجه نذكر بها، سي يعني هادي بحال واحد الغابيل او واحد الغمارك، سي يو اي في enfin c'est U en parallèle avec V. هادشي كيعطينا que il existe un lambda appartient à R tel que U égale à lambda V. هادي واحد الغمارك كنحتاجوها دابا. دونك شنو قلنا هنايا؟ بلي واحد جوج ديال لي فيكتور البرودوي فيكتوريال ديالهم نول، دونك سون باراليل. دونك il existe un lambda appartient à R tel que اش تلك هذا الفيكتور هذا الثاني، نديرو حنا الثاني هنايا، زائد ار او كاري او بي كيساوي اش؟ كيساوي لامدا فوا ار فوا هاد الفيكتور هادي. يعني هذا وهذا سون اون باراليل، دونك il existe واحد لامدا بارتينا ار تلك واحد فيهم كيساوي لامدا فوا الفيكتور الاخر. دونك من هنا غنجبدو او بي باش نجبدو ليكواسيون ديال الدلتا. غنجبدو او بي شنو كتساوي؟ كتساوي موان هادي غتمشي لهاد الجهه، يعني نسبقها هي يو ديال او فيكتوريال ار مقسومه على اش؟ مقسومه على ار او كاري، كسر على ار او كاري زائد هاد لامدا ار ما نساوهاش. كذلك ممكن نحيدو داك الموان باش ونقلبو هاد لي فيكتور هادو، يعني ار برودوي فيكتوريال يو ديال او على ار او كاري زائد لامدا ار كيل كو سوا لامدا ابارتيان ا ار. دونك هذه هي ليكواسيون ديال لاكس سنترال ديالنا، هي ليكواسيون ديال لاكس سنترال.